عمر الله أوقاتكم بكل خير. هل تتمنى أن تطلب العلم في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ اليوم أتيحت لك الفرصة. نحن الآن في برنامج التعليم عن بعد في المسجد النبوي الشريف. ماذا يعلمون وماذا يحفظون سنرى الآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ما هي المتون التي تحفظ عن بعد في المسجد النبوي يا أبو محمد؟ حياك الله يا أخي. عندنا 6 مستويات. المستوى التمهيدي وفيه الأذكار والآداب كأذكار الصباح والمساء والنوم وغير ذلك من الآداب التي ينبغي للمسلم التحلي بها. إذا حفظ الطالب المستوى التمهيدي ينتقل إلى ماذا؟ سينتقل إلى المستوى الأول. ماذا يحفظ فيه؟ فيه متون العقيدة القواعد الأربع والأصول الثلاثة، فيه شيء من علوم الحديث كالأربعين النووية. إذا انتهى من المستوى الأول ماذا يحفظ؟ طبعا سينتقل إلى المستوى الثاني وفيه شيء من علوم القرآن ثم الفقه كشروط الصلاة والعقيدة ككتاب التوحيد. طيب إذا انتهى من المستوى الثاني ماذا يحفظ؟ طبعا سينتقل إلى المستوى الثالث. إيش يحفظ فيه؟ مصطلح الحديث والآداب والنحو والعقيدة. إذا انتهى من المستوى الرابع ماذا يحفظ؟ سينتقل إلى المستوى الخامس. ماذا يحفظ فيه؟ أما الحديث ففيه بلوغ المرام للحافظ ابن حجر، وأما الفقه ففيه زاد المستقنع للحجاج، وأما النحو والصرف ففيه ألفية ابن مالك. الآن الأساتذة في المسجد النبوي الشريف يسمعون للطالب المتون التي يحفظها وهو في بلده من خلال هذه الحلقات الموجودة، بل ويختبرونه بعد تسميعه لها. شوف هذه لجنة الاختبارات تختبر الطلاب في المتون التي يحفظونها بعد أن يتموا الحفظ عند المدرسين الأصليين. شيخ محمد الأزهري، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تسمع للطلاب من أي دولة؟ دولة إندونيسيا. بأي لغة؟ لغة عربية. يسمعون المتون باللغة العربية، وتتخاطب معهم بأي لغة؟ باللغة إندونيسية. بلغة إندونيسية المالوية. نعم. اللهم بارك. الآن ما شاء الله تبارك الله هذان الطالبان اللذان تسمع لهما يا شيخ من أي دولة؟ هذه من فرنسا اليمين واليسار من إيطاليا. اللهم بارك يا رب. ويحفظون في المسجد النبوي الشريف وهم في بلدانهم. نعم. اللهم بارك. هذا الشيخ ابن باز. شيخ ابن باز، لماذا سميت بهذا الاسم؟ لأن والدي كان يحب الشيخ بن باز يعني حبا شديدا. هذا سجل لمتابعة الطلاب مستواهم التحصيلي. شيخ ابن باز تسمع للطلاب من أي دولة؟ دولة فلبين، يعني يدرسون في السودان وفي أردن وفي المملكة السعودية. اللهم بارك. كيف يتواصل معك هؤلاء؟ عبر برنامج في جوال. يعني يتصلون بك شيخنا فتسمع لهم؟ نعم. ما هي القصة التي حدثتنا بها قبل قليل؟ لي صديقي هو سائق سيارة ويحفظ، يعني يسمي علي حديث واحدا في اليومية. وهذه لجنة الاختبارات تقوم باختبار الطلاب، وبعد اختبارهم يمنحون شهادة سأريكم إياها الآن. طبعا إذا اجتاز الطالب أي مستوى من المستويات يحصل على شهادة ترسل له بالبريد الإلكتروني موقع من إمام المسجد النبوي ومختمة من الرئاسة العامة لشؤون الحرمين باللغة العربية وباللغة الإنجليزية أيضا، في المستوى التمهيدي، المستوى الأول، المستوى الثاني، المستوى الثالث، المستوى الرابع، وألوانها ما شاء الله متناسقة مع ألوان المتون. فهنيئا لمن سيدخل في هذه الدورات. ستقبل الإجازة الصيفية بعد أسابيع، فحاول ألا تنتهي الإجازة إلا وقد حفظت هذه المتون وحصلت على شهاداتها لكي تصبح حياتك أفضل.